رجعت له. يا بطينا بالحلال. وخذي. المرأة بالجوف صوتيت فوقها، بداو يتيريو علينا، طلع البيس مسكينة باش ما يقيسوهاش، نحيت لها الجوف تاعها. شوف شوف الصور، شوف شوف شوف. مات الله يرحمه. شوف هاو البيس اللي كنت حيت هذا هو عليه. الماتش، انا نهضروا البارح العشيه. شوف البيس pleine action، شوف هما يضربوا فيا وانا نصور. شوف شوف ها. شوف شوف مرة بالجوزة 65 سنة مفتوحة راسها، طفل 13 سنة les joueurs قدامنا ضربوه. شحال جيتو دركا؟ جينا دوكا، جينا واحد 150 واحد، جينا كاع عندهم. نصهم كاع مكسرين. كاين اللي مفتوح براسه، كاين اللي مكسر، كل واحد وش به. دوك برك 150، يقول لك 20 blessés، 20 car طقوها كاع. كاين bus، les bus، كل بيس عطاونا زوج بوليسيه. واش داروا لنا؟ يهبطونا كي لحقوا القاهره، les quartiers populaires، الشعب عباكم غاشي غاشي ما تقدرش تصور واش يقولوا لهم، هام جزائريين هام ليكم، ويقلعوا يروحوا يخليونا. Imaginez bus مور خوه، imaginez imaginez كاع راكدين. قال له اربعه، كي قال له السيد راه بتصاور وكاين ماشي غير انا، قال له كاين اربعه، فهمتي؟ دوك راح يديرهم comme quoi طاحوا ولا يديرهم accident de voiture. اختي احنا ما قدرناش، احنا ما قدرناش. هذا يلقف، انا شاهدت له هاوليك وغطيته بالاعلام. الشعب تاعهم عباك المدرجات كانوا فارغين على ثلاثة. ما عندي في تليفون، اعطيني تليفون. صورت مراتي، صورت بالتليفون. طب تقول باب خلاهم باش خلاهم يدخلوه، صدموا كاع بلا تيكيات، ما شراو ما والو. لحقنا القاهرة، لحقنا المطار، بداو يضحكوا معانا زعما la police comme quoi ما كان والو. نهار الأربعاء هادي رحنا l'hôtel، استفزازات في الطريق normal، حقهم، حنا قلنا ما كاش مشكل، حاجة normale. غد من داك رحنا les supporters حنا. l'hôtel اللي كنتو؟ سيك بيراميد. شحال كنتو؟ في القاهرة كنا 150 في القاهرة. حبينا les supporters، قلنا نروحو نسيو نستناو l'équipe nationale تاعنا، نشجعوهم كما يديروا في كاع الأندية. رحنا ليهم، كانوا compétition، كانوا الهداف، استنيناهم حتى جاو، عطاونا هادوك ماشي ليكم اللي كما اللي ضربونا، هادوك تاع الشاويش تاعهم، غلقوا علينا كاع، غلقوا داروك حزام هكا كاع. خرجوا les joueurs، كي خرجوا les joueurs، خاطر l'hôtel تاع les joueurs لاصق في، او يقول لك محمد. L'aéroport. لاصق واحد même pas 100 mètres لاصق. حنا سمعنا بدات تمشي الهضره وسمعنا العياط والدنيا شغل كي تشوف هكا غاشي، تشوف الناس هاربه والدنيا. قلنا وشنو؟ قال لك les joueurs راهم يضربوا فيهم les supporters. حنا المصاروه، حنا les supporters حبينا نصدموا على les supporters تاع مصر. يجبدوا سباتي كاع ويبداو يضربوا فينا، قتلونا بالضرب. كان معايا هذا تاع compétition، كان معايا تاعكم واسمه ما مش يعقوبه. صالح، الياس، حكيم. لا كان بلال. وليد خوك ولا واسمه. الياس. الياس. كان معنا الياس، كان معنا حكيم. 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 حنا انا كي بداو يضربوه رحت نجري للطاكسي، انا قلت له ديني ل l'hôtel. قال لي إيه، قلت له ديني l'hôtel، قال لي 50 جنيه، قلت له نعطيك 100 ديني برك. ركبت في l'hôtel، ركبت في الطوموبيل، قلعونا بالطوموبيلات، لحقونا حتى غير طلعت الكروات، بداو يخبطوا لي في الباب. الشرطه هادم toujours؟ لا لا، les supporters. لحقت l'hôtel، كنت ماشي بعيد. l'hôtel تاع l'équipe nationale؟ لا لا، تاعي. تاعك. هربت انا، هربنا كاع، كل واحد وين راح، واحد ما راح l'équipe nationale. تخلطت، تضربت الطوموبيل الاولى واسمها اللي فيها حجار، اللي فيها جيار، ضربت. بدا بالطوموبيل هذه اللي قبلها، كانت قبل الطوموبيل قبلها وبعد البوس وهما موراها. كي ضربت الاولى وبعد ال deuxième باش لحقوا ليهم. بعدك لحقت l'hôtel، انا غير هبطت من l'hôtel شو لقيت الشرطه حاكم العلم. انا كنت لابسو هاك، انا بعثت له تصاور، كنت لابسو هاك. انا دوك فهمت على la pression، heureusement ما ربحوش. كون ما ربحوش، كون متنا، كون ربحنا كاع. جبانه. احمد ربي، احمد les joueurs اللي ما ربحوش. انا نشوف les joueurs خايفين، الجمهور خايف، الجمهور يلعب هكذاك. اخي لازم ما يجريش هذاك، غير واسمه لا عطر. ترهيب. يحيى. ترهيب، رهبوهم. تحس ضربوهم، باينين. على بالك كي دخلوا ضربوهم ثانيك، ها. ضربوهم كي دخلوا، ضربوهم كي خرجوا. les joueurs. ايه، زادوا ضربوهم. كيف خرجوا ضربوه؟ إيه، لا لا، كي دخلوا، ما كي دخلوا.